يعني ممكن انه اللجنة الان السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد مدينة عنابة. اليوم جبنا مكتوب، احنا هنا من SNDV تاع les bus. SNDV تاع les bus كاين كانت بكري في سيدي ابراهيم، خرجها ولات في الطريق تاع التيسية. هنا كاين اللي قال لي صورها لنا، هاو جبنا المكتوب صورناها اليوم، صورنا الباب تاع الدخلة تاعها. قداه الساعة؟ الساعة راهي 11:30. اليوم بدينا نصورو retard شوية، كانت شوية الخدمة صباح ما قدرتش نصور. 11 تما ما حطينا الفيديو مع الانترنت تاعنا قاوية الله يبارك، احنا عرفنا قد الساعة يا وصلت. المهم نقعدو à jour بركة وفرات. دوكا ندخلو لتيسيا، نطلعو ال pont تاع تيسيا باه نرجعو. الحال الصباح كان بارد، نص نهار دنيا سخونة، العشية باينة ترجع شوية باردة الحياة. voyage بقري. نعديو على سيدي عاشور ان شاء الله. نكملو طول بينا نروحو لل rond-point تاع سيدي ابراهيم. حنا ما نكملوش طول، لازمنا نخدمو شويه، لازمنا نخدمو ياسر ان شاء الله شويه. درك هي 11:30 برك، مازال النهار طويل. عندي سيدي عاشور راديال. تقفل السخانة، تقفل الطاقة، سخانة تقتل. تحل الطاقة الحس تاع الطريق هادشي نحلو شوية. هنا من ال parc تاع سيدي عاشور ال manège. Spécialement هاي الابطال. وجهك يدور تخيل normal. ال moto جيسو يموت. هاد الشر تاع شي حكاية ما تفضش. هو كشغل يلعب في jeu يموت يعاود، عقليته يموت يعاود. يعني الرقمنه بالطبع بتسهل لنا الخلاصة. يقول لك les assesseurs يعني اعضاء المكاتب لن يسعدهم هذا النمط، مش الجزائر، الدراسة عالمية، لانهم يوم كامل هما قايمين على التسويق، وبعد كل زاد راح يطلب منهم جهود يعني ربما لساعات ربما لايام. على كل حال ممكن الرقمنه تاتي يعني حاسمة في هذا الشان، ولكن لا يمكن اللجوء اليها بامان بما تحمله من امكانيات التدخل والمساس بنزاهه الانتخابات، وبالتالي هو واضح. لكن احنا قررنا باللي الرقمنه تدخل تساعد في مثلا ال pointage. ايضا شوف تكون عندنا غير 10 قوائم، كل قائمة مثلا فيها 10 منتخبين، وكل منتخب عنده مثلا 10 ولا 8 اختيارات. شوف يعني الاحتمالات العدديه اللي باش يفرزها الانسان، خاطر من بعد ما نحاول شكون القائمة اللي راح نجحت، نشوفوا شحال عندها البصمة، نشوفوا عدد هم راح يبقاو هذوك خاطر ما كانش تقسيم تاع يبقاو فيه الباقي هذاك لازم يوزعوه. هذا كله فيها عمليات رياضية، فيها يعني مجهودات كبيرة جدا تساعد فيها على الرقمنه، ولكن بمجرد فعل مادي. انا ما نقدرش ابدا دراسة عالمية اللي قامت، يعني لان الامر حساس جدا، يعني nous sommes en présence d'une problématique sensible. هاي الخلاصة تاع كان دراسة باللغة الفرنسية و sensible، وبالتالي لازم العامل الانساني هو اللي يتولى لاسترجاع الثقة. العامل الانساني هو اللي يتولى هذه العمليات الكل، يستعين فقط من ناحية الحسابات باش ما نخرجوا. قد تكون عطاونا مثلا قالوا لنا عندك في ديك مثلا 3 اسابيع لا نسهروا عليها نديروها ونكثروا من الاستخارة المساعدين ونسهروا عليها، ولكن المرحلة الاولى وعندك 10 ايام على، ولكن الرقمنه ماهيش رافضها من حيث هي يعني انا راني ولد القرن 21 ايضا، في القرن 21 على بالي الان واحد يقول كما الرقمنه يقول واش هذا مازال عايش في القرون الوسطى، لكن فيها عيوب اللي ممكن اللي تنتج منها عنها اكثر من العيوب اللي نحبوا نسبوها. هذه اما نهار نشوف مثلا يعني قد جربوها ونجحوا في تجربتها، نديروها، ممكن نبداو نجربوها في المحليات، ممكن. L'équipe جبنا المكتوب، حنا هنا في كوبا. هنا نفضلوا الفيديو تاعنا parce que عدينا 20 minutes déjà، normalement عدينا 20 minutes 19 minutes، باش ما نكثروش ياسر، نصوروا شوية من كوبا ونكملوا الفيديو تاعنا ان شاء الله. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو تاع العشي شوية ان شاء الله. voilà هاي l'équipe، السلام عليكم العشية ان شاء الله نتلاقاو.